السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى في مطبخنا ناسوس غنقدم معكم ميني غريبة أو غريبة صغيرة كتجي رائعة في المنظر وفي المذاق. المقادير كالتالي: جوج بيضات، جوج خمارات، واحد فاني، كاس مع مرش سنيده وكاس مع مرش زيت ومعلقة العسل واللوز للتزيين مع قبصه الملح. هنا كناخذوا المواد: الزيت، البيض والسنيده، المواد السائلة والعسل والملح، كنديرهم في الخلاط حتى كيتخلطوا. ما نساوش الفاني. ملي كيتخلطوا كنهزو الطحين مع الخميره، جوج خمارات، ونكبوا عليهم الخليط اللي طحنا وكنشكلوا عجينه رطبه. هنا كنشكلوا حربول، كنقطعوه كما كتشوفوا في الفيديو بالقطعه ديال البيتزا او الموس. من بعد كنديروهم في اللاطه ديالنا وكندير لهم اللوز او كاوكاو حسب المستطاع. من بعد غادي نديرهم في الفران كيكون سخون. الكمية كتكون كثيرة، كمية كبيرة. هنا ملي كيخرجوا من الفران كيكونوا محمرين، كيجيو لذاذ. كنتمنى تجربوهم وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. فيديو صغير قصير، والى اللقاء في الفيديو القادم باذن الله. شكرا.